كثر كل شيء واحشني، كثر كل شيء محتاجك. الله الله الله. كلام أكثر من الثنتين، كثر طيبك، كثر جودك، كثر ما شلتني بعينك وصرت أشوفك الدنيا، ولو طالت بك الدنيا أغمض عيني وأحلم بك. الله أبو طلال، يا أبو بدر. أبو طلال وين أبو طلال؟ أبو طلال في البحرين. نعم في البحرين، في دبي. في دبي. وحشتني وحشتني يا أبو بدر. أنت بعد وحشتني والله. وحشتني، الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. شو أخبارك؟ الحمد لله. طيب. دائما أجي الرياض ما أشوفك أحس في شيء ناقص. يعني رياض، عبد المحسن، مطر. ومطر. الله، يعني هذه الساعة المباركة والله. الله يبارك فيك يا حبيب قلبي.